كده يا جماعه الكشري بتاعنا يكون جاهز. حطيت اهو طبق مكرونه تحت ورز هنا وحمص، والحمص ده عاملاه حمص شام. فهنزل لكم يعني الطريقه بتاعته بعد الكشري على طول ان شاء الله. والعدس اهو نفس اللي بيبقى في المطاعم بالظبط. وادي الصلصه والبصل، وادي الشطه، وادي اهو برضو التقليه دي والعدس، وادي الدقه. يلا ما تنسونيش بقى بلايك حلو منكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اول حاجة اعمل التقلية او البصل المقرمش، هقشر دول. نقطع بقى البصل يا جماعة. انا قطعت الكمية اللي قدامكم دي، ونقطع دي كده على طول اهو. حاولي بس تقطعيها رقيق عشان يبقى ايه كلهم سمك واحد في الطيبان، ما يبقاش واحدة تخينة وواحدة ايه رفيعة اهو. قطعتهم كلهم هم يا جماعة اهو. اشيل بقى كل ده كده، احطهم في بولة واحط فيها ربع كوباية خل. الخل بيدي قرمشة ويخليه يحمر معاكي كده وينشف بسرعة، وفي نفس الوقت بيدي لون. البصلاية دي هفرمها ناعمة ماشي كده. اديني لميت كل البصل اهو. اجيب خل احط مقدار ربع كوباية خل اهو. ده مقدار ربع كوباية خل. هقلبهم اسيبهم بس 5 دقايق وتفكيه كده ماشي، يتفك معاكي على طول بسهولة. وبعد كده هرش عليه معلقتين دقيق بس بعد 10 دقايق ماشي كده. على النار بقى، في حلة على النار انا حاطه ميه تغلي نسلق المكرونه. حطيت المكرونه يا جماعه وحطيت معاها الملح والزيت. انا بحط المكرونه زيت علشان ما تعجنش وما تمسكش ببعضيها يعني. البصل يا جماعه صفيت الميه اللي كانت فيه اللي هي ربع كوبايه خل، صفيتها وحطيت عليهم معلقتين دقيق وهقلب بقى كده اهو ماشي. ثواني نقلب بايدينا بقى اسهل ماشي كده. اي حاجه مش مفكوكه فكيها خلاص كده اهي اهو. حطيت بقى طاسه على النار فيها زيت وهنزل بالنص الكميه دي اهو يا جماعه. نزلت بنص الكميه بس كده. هطلعها بقى بعد ما تحمر الدرجه اللي انت حباها، صفراء او بني شويه، على صينيه كده تكون فيها ورقه زبده او ورقه مناديل يعني، علشان ينشف ويقرمش معاكي اكتر. لازم يتهوى ماشي. البصل لازم يتهوى، والزيت بتاع البصل ده اللي هنعمل منه الصلصه، وهنعمل منه نحط عليه اي من كل حاجه يعني. الرز هنعمل منه حاجات كتير. شوف مع بعض. حطيت هنا حله على النار يا جماعه هسلق فيها العدس اهو. العدس نقعاه شويه ل10 دقايق كده هسلقه فيها، وبعد ما نسلقه هنشوف هنعمل ايه فيه تاني. كده البصل اهو يا جماعه اتعمل ماشي. انا خدت الزيت بتاع البصل عملت بيه الصلصه. هنا بقى يا جماعه الصلصه اهي. انا عملت ايه في الصلصه لان كنت فاكره التليفون بيصور. بحط للصلصه البصله اللي انا قلت لكم هفرمها في الكبه. فرمت بصله وفي الزيت بتاع البصل ورحت مشوحاها وخليتها تحمر كده وطشيتها لان الكاميرا ما كانتش شغاله. بعتذر لكم يعني. فدي كده البصله شوحتها على النار تشويح كده بني ورحت حطاها. انا بعمل ليه الصلصه ببصل عشان البصل بيدي سكره حلوه قوي للكشري. حط بقى الملح بتاعتي والبهارات بتاعتك وخلاص. على كده يبقى الصلصه جاهزه. هعمل بقى الرز، وادي العدس اهو لسه فاضل فيه تكه تانية هنعملها مع بعض برضه. ده زيت البصل يا جماعه. حمر بقى الشعريه. نعمل الرز برضه في زيت الايه البصل. حطيت كميه شعريه كويسه كده اهي ماشي. هنقلب. حمرت اهو يا جماعه الشعريه كده شويه كمان.
الثوم، حط الرز، نقلب، حط الميه بقى يا جماعه، حط بقى مكعب مرقه يا جماعه كده، نحط على الشوربه عشان على الرز عشان تديها طعم. مش عايزه تحطيه عادي اللي يريحك. هنطيب بقى الرز ونشوف هنعمل ايه في العدس نكمله. نعمل بقى الدقه مع بعض يا جماعه. زيت على النار، نضيف شويه ثوم، نحط الخل بسرعه، حطيت التوم يا جماعه اهو. ماشي، انا بحب احط للدقه صلصه طماطم، قصدي مش صلصه، طماطم مضروبه في الخلاط، كوبايه كده. ماشي، انا حطيت هنا كوبايه خل وحطيت التوم، وهحط بقى هنزل بالطماطم، عصير الطماطم كده اللي انا مفرزاه معاكم اهو، اللي عملت بيه الصلصه برضو اهو. ده مقدار كوبايه، بتدي نكهه حلوه قوي. كده احط بقى كمون وشويه ملح وفلفل اسمر وخلاص على كده. حطوا التوابل بقى يا جماعه. انا زودت زي ما قلت لكم، اديت كمون وكزبره وفلفل اسمر وملح. زودت الكزبره بس بتدي نكهه برده جميله قوي. كده خلاص الدقه بتاعتي جاهزه. ناقص نعمل ايه؟ عملنا الرز وعملنا المكرونه وعملنا الصلصه مع بعض. ناقص نعمل العدس، عملناه سلقناه بس لسه ناقص له حاجه نحطها دلوقتي مع بعض. العدس بقى يا جماعه التركه بتاعته ان انا بحط نص معلقه توم اهي زي ما واضحه قدامكم، نص معلقه توم، وصفيت ميه العدس كلها، وهحط بقى نص معلقه توم دي مع معلقتين زيت بس كده، وهقلب بقى. هتقلبي وتقعدي بقى تنشفي فيه لحد ما يديكي ايه الكرمشه اللي انت عايزاها، اللي هي بتبقى في المحل الكشري دي. لا اما مش عايزاها، حسب ما انت عايزه بقى، اقعدي نشفي بقى فيه كده. التركيه دي بتخلي طعم العدس تحفه. كده ناقص الشطه، نعملها مع بعض برضو اهو. انشف فيه بقى، اعلي النار وانشف فيه. متنسونيش بقى باللايك. اهو يا جماعه نشف وبدا يدينا الكرمشه اللي ايه اللي بنشوفها دي، او البهتان بتاعه ده. انا بستكفى بكده يعني. ماشي، نعمل بقى مع بعض الشطه. شطه بقى يا جماعه اهو. حطيت في حله على النار شويه زيت. حطي كميه الشطه اللي انت عايزاها. هنقلب بقى كده. بعمل برضو للشطه تركايه كده حلوه، بحط لها كبشه او مغرفه اللهم صل على النبي، مغرفه صلصه ومغرفه دقه. دي بتدي نكهه جميله قوي قوي. انا مش هستنى بقى اما الريحه تطلع لحسن عندي حساسيه. اهي ادي مغرفه الصلصه. نجيب مغرفه دقه ونحط برضو اهو، ونحط شويه ميه. ماشي كده. وبحط لها طماطم مكعبات. احط بقى مغرفه الدقه اهي. هنجيب ميه بقى اهي بس كده. واول ما تسبك معايا خالص تنشف شويه، هنزل بايه بطماطم مكعبات اهو يا جماعه. كده العدس اهو جاهز كده خلاص. كده اهي يا جماعه. حط بقى الطماطم بالشطه، حط عليها الطماطم. طماطم جميله قوي يعني، بتدي نكهه حلوه قوي. وزي المطاعم بنقابلنا في مطاعم كتير بتبقى حاطه في الشطه كده طماطم.
بس كده هي اتسبكت، مش هخليها تغلي تاني ولا حاجه. هطفي بقى كده يا جماعه. الكشري بتاعنا يكون جاهز. حطيت اهو طبق مكرونه تحت ورز هنا وحمص، والحمص ده عاملاه حمص شام. فهنزل لكم يعني الطريقه بتاعته بعد الكشري على طول ان شاء الله. والعدس اهو نفس اللي بيبقى في المطاعم بالظبط. وادي الصلصه والبصل، وادي الشطه، وادي اهو برضو التقليه دي والعدس، وادي الدقه. يلا ما تنسونيش بقى بلايك حلو منكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.